الفصل الخامس. لم أكن يوما جيدة كفاية. كان لدى ميشيل تكتل في صدرها استمر مدة 7 سنوات، يكبر حينا ويتقلص حينا، لكنه لم يسبب لها أو لأطبائها قط أي قلق. تقول الفانكوفري البالغة من العمر 39 عاما: ثم فجأة صار التكتل صلبا جدا وساخنا، وبدأ ينمو بشكل متزايد كل ليلة تقريبا. تبين من الخزعة أن الورم خبيث، وميشيل موقنة بأنها تعرف السبب: الضغط النفسي. تقول لم يتحور التكتل إلا بعد أن انقلبت حياتي رأسا على عقب. تركت وظيفتي دون أن يكون لي مصدر دخل آخر أعتمد عليه، وكانت حالتي العاطفية مزرية في ذلك الحين. انقضت علي العديد من الأمور دفعة واحدة، ولم تكن جميعها مشكلات مالية. خضعت ميشيل لعملية استئصال للورم، وارتاحت عندما علمت أن غددها الليمفاوية نجت من السرطان. بعد الجراحة خضعت للعلاج الكيميائي والإشعاعي، لكن لم يسألها ولو طبيب واحد عن الضغوطات النفسية التي ربما عانتها قبل ظهور الورم الخبيث، أو عن المشكلات التي كانت عالقة دون حل في حياتها. كثيرا ما يذكر مرضى سرطان الثدي أن أطباءهم لا يبدون اهتماما نشطا بهم كأفراد، ولا بالإطار الاجتماعي والعاطفي الذي يعيشون فيه، ذلك بافتراض أن هذه العوامل ليس لها دور مهم في نشأة المرض أو علاجه، وتدعم البحوث النفسية ضيقة الأفق هذا التوجه. تناول مقال في المجلة الطبية البريطانية دراسة امتدت 5 سنوات لأكثر من 200 امرأة مصابة بسرطان الثدي، لتحديد ما إذا كانت عودة السرطان مرتبطة بأحداث الحياة القاسية مثل الطلاق أو وفاة أحد الأحبة. وخلص الباحثون إلى أن لا داعي لخوف مريضات سرطان الثدي من أن تتسبب التجارب الضاغطة في التعجيل من عودة مرضهن. وعلقت دكتور دانا ستوارت الأستاذة بجامعة تورونتو ورئيسة قضايا المرأة في شبكة الصحة الجامعية بأن نتائج الدراسة كانت منطقية. كانت دكتور ستوارت الباحثة الرئيسية في دراسة نشرت عام 2001 بمجلة علم الأورام النفسي، وفي تلك الدراسة سئل ما يقرب من 400 امرأة أصبن بسرطان الثدي عما يعتقدن أنه السبب في ظهور الورم الخبيث لديهن. ذكرت 42% منهن أن السبب هو الضغط النفسي، وهي نسبة أعلى بكثير مما ذكر في عوامل أخرى مثل النظام الغذائي والبيئة والجينات وأسلوب الحياة. تقول دكتور ستوارت: أظن أن ذلك يعكس ما يحدث في المجتمع بشكل عام، فالناس يعتقدون أن الضغط النفسي هو السبب في كل شيء، لكن الأدلة التي تشير إلى الضغط النفسي قليلة جدا، والأدلة التي تشير إلى الهرمونات والجينات كثيرة جدا. ومع ذلك فإن ميشيل والعديد من النساء الأخريات اللائي يشتبهن في وجود علاقة قوية بين الضغط النفسي وسرطان الثدي لديهن وجهة نظر علمية وسريرية في صفهن، فلم يخضع أي نوع آخر من السرطان لتلك الدراسة الدقيقة
للكشف عن الروابط البيولوجية المحتملة بين المؤثرات النفسية وظهور المرض. وهناك صرح قوي من الأدلة المستنبطة من دراسات أجريت على الحيوانات ومن تجارب البشر يدعم التصور الموجود لدى مرضى السرطان بأن الضغط العاطفي هو أحد المسببات الرئيسية المساهمة في سرطانات الثدي. على عكس تصريحات باحثي تورونتو، فإن الدلائل التي تشير إلى الجينات ليست كثيرة. أقلية صغيرة فقط من النساء لديهن استعداد وراثي للإصابة بسرطان الثدي، وأقلية صغيرة فقط من المصابات بسرطان الثدي، نحو 7% منهن يصبن بالمرض لأسباب وراثية. وحتى بالنسبة إلى من يعاني استعدادا وراثيا فلا بد أن تلعب العوامل البيئية دورا، لأنه من المستبعد أن يصاب بورم خبيث كل من يملك أحد الجينات الثلاثة المعروفة بارتباطها بسرطان الثدي. في الغالبية العظمى من النساء والرجال الذين شخصوا بسرطان الثدي لا تساهم الوراثة بشكل يذكر. إن الفصل بين الهرمونات والعواطف أمر مناف للطبيعة. صحيح أن الهرمونات هي محفزات أو كوابح نشطة للأورام الخبيثة، ولكن ليس صحيحا أن نشاطها غير مرتبط بالضغط النفسي. في الواقع، إحدى الطرق الرئيسية التي تساهم بها العواطف في الإصابة بالسرطان هي من خلال تأثير الهرمونات. بعض الهرمونات الإستروجين على سبيل المثال تحفز نمو الورم، وبعضها الآخر يعزز نمو السرطان من خلال إضعاف قدرة الجهاز المناعي على تدمير الخلايا الخبيثة. إن إنتاج الهرمونات يتأثر بشدة بالضغط النفسي. لطالما عرفت النساء أن الضغط النفسي يؤثر في وظائف المبيض وفي دورتهن الشهرية، بل إن الضغط النفسي الشديد قد يمنع نزول الحيض. يرتبط النظام الهرموني في الجسم ارتباطا وثيقا بمراكز الدماغ التي تختبر العواطف وتترجمها، ويرتبط النظام الهرموني ومراكز العاطفة بدورهما بالمناعة والجهاز العصبي. هذه ليست 4 أنظمة منفصلة، بل نظام فائق وحيد يعمل كوحدة لحماية الجسم من الغزو الخارجي ومن اضطراب الحالة الفسيولوجية الداخلية. من المستحيل لأي مسبب من مسببات الضغط النفسي، حادا كان أو مزمنا، أن يؤثر في جزء واحد فقط من النظام الفائق، فما يحدث للجزء لابد أن يؤثر في الكل. وسوف نتناول في الفصل السابع طريقة عمل هذا النظام الفائق من كثب. كذلك فإن العواطف تجري تعديلات مباشرة في جهاز المناعة. وجدت الدراسات التي أجريت في المعهد الوطني للسرطان بالولايات المتحدة أن الخلايا القاتلة الطبيعية ال-NK، وهي فئة مهمة من الخلايا المناعية التي تعرفنا عليها سابقا، تكون أكثر نشاطا في مرضى سرطان الثدي القادرين على التعبير عن الغضب واتخاذ مواقف دفاعية، والذين يتمتعون بمزيد من الدعم الاجتماعي. تشن الخلايا القاتلة الطبيعية هجوما على الخلايا الخبيثة، وهي قادرة على تدميرها. كان انتشار سرطان الثدي لدى هؤلاء النساء أقل بشكل ملحوظ مقارنة بأولئك اللائي أظهرن مواقف أقل حزما أو حظين بعدد أقل من العلاقات الاجتماعية المثيرة.
وجد الباحثون أن العوامل العاطفية والمشاركة الاجتماعية كان أهم للنجاة من شدة المرض نفسها. تعجز العديد من الدراسات مثل تلك التي ورد ذكرها في مقال المجلة الطبية البريطانية عن إدراك أن الضغط النفسي لا يقتصر على المسبب الخارجي، وإنما يعتمد أيضاً على استجابة الفرد، ويحدث في حياة أناس حقيقيين تختلف طباعهم الفطرية وماضيهم وأنماطهم العاطفية ومواردهم الجسدية والنفسية وما يتمتعون به من دعم اجتماعي واقتصادي. كما أشرنا في الفصل الثالث، فإن مسببات الضغط لا تخضع لمعيار معين. في معظم حالات سرطان الثدي تكون الضغوطات خفية ومزمنة، تنبع من تجارب الطفولة والبرمجة العاطفية المبكرة وأساليب التكيف النفسي غير الواعية، وتتراكم على مر الحياة لتجعل المرء عرضة للإصابة بالمرض. نشأت ميشيل في منزل كان كلا الوالدين فيه مدمنا للكحول، وصارت الآن موقنة بأن مرضها الخبيث مرتبط بالتجارب المبكرة التي شكلت الطريقة التي واجهت بها الحياة. لقد حاولت التكيف بطرق فاقمت دون وعي عبء الضغط النفسي الذي تحتم عليها حمله لسنوات عديدة، مثل الاهتمام باحتياجات الآخرين العاطفية بدلاً من احتياجاتها هي. تقول: كنت مشوشة طوال حياتي، وأعتقد أن السرطان الذي عانيته كان له علاقة بالتشوش، بقدر إيماني وعلمي بأن أبواي أحبانا بأفضل طريقة عرفاها، فإن علاقاتهما بنا والبيئة الأسرية التي أنشآها كانت الأشد تشوشاً، لأنهما كانا سكيرين وما زالا كذلك. إنهما عاجزان عن منح الحب على الرغم من وجوده بداخلهما. كانت البحوث تشير على مدى عقود إلى أن النساء يكن أكثر عرضة للإصابة بسرطان الثدي إذا كانت طفولتهن تتسم بالانفصال العاطفي عن الأبوين أو غيره من اضطرابات التربية الأخرى، وإذا كنا يملن إلى قمع العواطف لا سيما الغضب، وإذا عانينا نقصا في العلاقات الاجتماعية المثيرة في مرحلة البلوغ، وإذا كنا من النوع الإيثاري المهووس بالاعتناء بالآخرين. في إحدى الدراسات أجرى علماء النفس مقابلات مع مريضات أدخلن المستشفى لإجراء خزعة الثدي دون أن يطلعوا على نتيجة الفحص. استطاع الباحثون توقع وجود السرطان فيما يقرب من 94% من الحالات بناء على هذه العوامل النفسية وحدها. وفي دراسة ألمانية مماثلة قورنت 40 امرأة مصابة بسرطان الثدي مع 40 امرأة سليمة مماثلة في العمر والتاريخ الصحي العام والاعتبارات المتعلقة بأسلوب الحياة. ومرة أخرى على أسس نفسية نجح الباحثون بنسبة 96% في تحديد من منهن شخصت بسرطان الثدي ومن لا. شعر ميلفين كورو بالحرج في البداية حين علم بتشخيص إصابته بسرطان الثدي، لكنه قرر أن لا جدوى من الاستلقاء فحسب، وترك المرض يلتهمك. والآن بعد عدة سنوات من استئصال الثدي والعلاج الكيميائي والإشعاعي أصبح يمزح بشأن الموضوع، يقول: على الأقل إن سقطت لن يسقط هذا الجزء معي. أترى ما أعني؟
شخصت حالة كورو البالغ من العمر 51 عاما في عام 1994 مباشرة بعد مروره بفترة ضغط نفسي شديد في حياته، تضمنت صدام مع القانون بسبب واقعة صيد مخالف، وإحراج على الملأ، وإهانة في مقر العمل، وضغط غير مبرر من مديره. كان على متن قارب مع 10 رجال آخرين، واصطاد 3 سمكات. عندما داهم ضباط مصائد الأسماك منزله أدلى إليهم بشهادته: تحملت أنا وشابان آخران العقوبة كلها، وأنكر بقية الزملاء ما حدث. شق على عائلتي أن يروا اسمي ملطخا في الصحف والجرائد. ضبط موظفي غفر السواحل بتهمة الصيد غير القانوني وما إلى ذلك. وبعدها عندما عدت بالفعل للعمل على إحدى سفن خفر السواحل، انهالت مضايقات أفراد الطاقم ونكاتهم. أخبرني جميع زملائي في العمل بأنه كان حريا بي أن أنكر الأمر. تسبب هذا التوتر في مزيد من الضغط النفسي لميلفين، الذي وصف نفسه بأنه طالما كان معتزا بيقظة ضميره. قال: أتعرف، أخبرني بعض زملائي في العمل بأني آخذ وظيفتي بجدية شديدة، يرون أني لا أنال كفايتي من الراحة. سألته: هل شعرت يوما أنك تنجز عملا كان ينبغي لآخرين إنجازه؟ نعم، أقوم بأكثر من حصتي، لعلها طبيعتي ليس إلا. ثم لا أحد يحب أن ينظر إليه الآخرون على أنه متكاسل، أتفهمني؟ إذا لم يقم الآخرون كل بحصته فثمة حلان: الأول هو أن نقوم به نيابة عنهم، والآخر هو أن نغضب بشأن ذلك. إذا غضبت فأنت بذلك تصب الزيت على النار. لديك عمال متفانون وعمال يفعلون ما يحلو لهم ببساطة. لقد شعرت بالغضب فعلا في بعض الأحيان، وأقول لك: إذا عبرت عنه فلن تجلب على نفسك إلا مزيدا من المشكلات مع العمالة. ثم أصبح مصدر ضميره اليقظ واضحا عندما سألته عن طفولته: هل كان هناك الكثير من المودة في منزلك؟ نعم، كان أبي فخورا بي وبشقيقتي وبإنجازاتنا في الحياة. شقيقتي معلمة، وأبي كان مهندسا، وسرت أنا بالطبع على خطاه. حصلت على رخصة الهندسة، وكان أبي فخورا حقا بكوني مهندس طيران. لا علاقة للدفء والمودة بالإنجازات، يفترض بهما أن يكونا حاضرين بغض النظر عن الإنجازات، لمجرد الاتصال العاطفي بين الأبوين وطفلهما. لكن إجاباتك كانت متعلقة بالإنجازات. أتساءل عن سبب ذلك. حسنا، لطالما كان أبي فخورا بنا. ماذا عن والدتك؟ ما نوع المودة التي تلقيتها من أمك؟ لم تكن تبالغ في إظهار الود. لقد أحببنا أبوينا، وأشعر أنهما أحسنا تربيتنا بكل تأكيد. كان بيتا طيبا. لا تتعدى نسبة الذكور بين مرضى سرطان الثدي 1%، بيدي أن ماضيهم العاطفي يشبه ماضي النساء المصابات بالمرض نفسه. أصيب ديفيد ياندل ضابط الشرطة بمدينة تورونتو ب4 سرطانات في أوقات مختلفة، مرة في إحدى كليته، ومرة في ثديه، ومرتين في مثانته. وقد طغى انعدام الدفء على نشأته هو الآخر. ولد ديفيد
عام 1936، وكان في 3 من عمره عندما دارت رحى الحرب العالمية الثانية، وولدت أخته عام 1940. قال: كان والدي يعمل في أحد المستودعات، بينما عملت أمي في شركة كادبوري للشوكولاتة. كبرت في أثناء الحرب ولم أرى والدي كثيرا. كانت أمي تقضي النهار بأكمله بالخارج، لذا اعتدت أنا وأختي الاعتناء بأنفسنا حتى عودتها إلى المنزل. لعلك تقصد أنك أنت من اعتدت الاعتناء بأختك وأنت بعد صبي صغير جدا. نعم، يصف ديفيد زواج والديه بأنه زواج تعس. قال: لم يكونا زوجين محبين، انشغل أبي باهتماماته وأمي باهتماماتها. كان أبي يخرج في معظم الأمسيات ليلعب البلياردو مع أصدقائه، ولم أكن الكثير من الاحترام لأمي. كانت تتوقع مني دائما أن أعطي أكثر مما أستطيع. لم أكن طالبا ذكيا على ما أظن، ولطالما رأت أمي نفسها أفضل بكثير مما هي عليه. كانت من الطبقة العاملة، أسرتنا بأكملها كانت كذلك، لكنها دائما ما أعطت انطباعا للناس بأننا أفضل مما نحن عليه. لذا كان عليك أن تتصرف وفق معاييرها. مع من كنت تتحدث في طفولتك عندما تشعر بالاستياء أو بأن لا أحد يفهمك، أو عندما تعتمل بداخلك العواطف؟ كان عليك أن تحتفظ بمشاعرك لنفسك في الواقع. لم يكن أبي قط حاضرا لأتحدث معه، ولم أكن قطعا لأناقش أمرا كهذا مع أمي، لأن ردها المفضل كان: رباه، أنت تتصرف بسخافة. لم أظهر غضبي قط مع والداي، كان شيئا محظورا ببساطة، وقد احتفظت بالكثير من الغضب داخلي. كان القمع الشديد للغضب أكثر السمات المحددة شيوعا بين مرضى سرطان الثدي. في دراسة بريطانية أجريت عام 1974، درس الباحثون سلسلة متتالية من 61 امرأة أدخلن إلى المستشفى لإجراء خزعة الثدي. خضعت جميع النساء قيد الدراسة لمقابلة نفسية مفصلة واستبيان ذاتي، ومن باب التأكد أجريت مقابلات جانبية أيضا مع الأزواج أو أفراد الأسرة الآخرين. ونظرا إلى أن الاختبار النفسي حدث قبل الخزعة، لم يكن لدى النساء ولا المحاورين معرفة مسبقة بالتشخيص النهائي. كان اكتشافنا الرئيسي هو وجود رابط ملحوظ بين سرطان الثدي ونمط سلوكي استمر طوال حياتهن كبالغات، وهو التعامل المختل مع العواطف. وظهر هذا الاختلال في معظم الحالات في صورة قمع شديد للغضب، وفي المريضات فوق سن 40 كان قمعا شديدا لمشاعر أخرى. خلص أحد تقييمات التحليل النفسي عام 1952 للنساء المصابات بسرطان الثدي إلى استنتاجات مشابهة، وقيل فيه إن هؤلاء النساء أظهرن عدم قدرة على التفريغ أو التعامل بشكل سليم مع الغضب أو العدوانية أو العداوة، بين قوسين، وهي المشاعر التي توارت بدورها خلف قناع من الطيبة. أحس الباحثون أن الصراعات العالقة دون حل لدى المريضات كانت تترجم إلى إنكار وسلوكيات فدائية غير واقعية. من الواضح أني أعاني
بسبب السؤال الذي يراود كل مريض سرطان أعرفه: ماذا فعلت لأستحق هذا؟ لماذا أنا؟ هل ارتكبت خطأ ما؟ راجعت شريط حياتي مرارا. لم أكن الشخص الذي يفترض أن يصيبه السرطان. أرضعت أطفالي رضاعة طبيعية حتى أتموا 21 شهرا. لم أدخن إلا قليلا في شبابي. لم أفرط في شرب الخمور. مارست الرياضة. انتبهت لكمية الدهون في نظامي الغذائي. لم يكن يفترض أن يحدث لي هذا. المتحدثة هي آنا، أم ل3 أطفال، وكانت في منتصف الأربعينيات من عمرها عندما اكتشفت النتوء المثير للريبة قبل 8 سنوات. تمتلك آنا أحد جينات سرطان الثدي. حتى في الأقلية الصغيرة من الحالات، حيث يكون عامل الاستعداد الوراثي واضحا، لا يمكن للوراثة وحدها أن تفسر من يصاب بسرطان الثدي ومن لا. أظهر اختبار الحمض النووي أن آنا ورثت جين سرطان الثدي من أبيها. لم يصب بسرطان الثدي أي من أقاربها الآخرين الأكبر سنا ممن يملكون الجين نفسه. وآنا مقتنعة بأن الضغط النفسي كان له دور فعال في تطور السرطان لديها. كان زوجها الأول رجل الأعمال يسيء معاملتها عاطفيا طيلة فترة زواجهما، وفي الوقت الذي شارفت فيه العلاقة على نهايتها كانت أيضا تتعرض للإيذاء الجسدي. قالت: إذا سألتني عن سبب إصابتي بالسرطان سأخبرك أن السبب هو أنني سمحت لنفسي بأن أتحطم تماما في تلك الزيجة. كنت على شفير الانتحار لمرات أكثر مما تتوقع. كان ينقصني قدر كبير من احترام الذات. هل صرت جيدة بما فيه الكفاية الآن؟ هل صار بإمكانك أن تحب الآن؟ لقد تزوجت بأمي، كان بالضبط مثل أمي. لم أكن قط جيدة بما فيه الكفاية. عندما أنظر إلى الماضي أفكر: كيف استطعت البقاء في مثل هذا الزواج؟ بكيت ذلك كثيرا عند طبيب نفسي. كيف استطعت أن أفعل ذلك بروحي؟ لأن روحي هي ما آذيت. لقد آذيت جوهر نفسي، وأعتقد أنني آذيت جسدي أيضا. أخيرا شعرت بأنه لم يبقى مني سوى جزء ضئيل جدا في عالمي. كنت أتناول 8 عقاقير يوميا لعلاج الاكتئاب والقلق والأرق والأوجاع والآلام ومشكلات الأمعاء. كنت أمام خيارين: إما الموت وإما الرحيل. وعند تلك النقطة نشطت غريزة حب البقاء لدي وغادرت. تعاني آنا من نمط السلوكيات الفدائية غير الواقعية الذي لوحظ في دراسة التحليل النفسي عام 1952 لمرضى سرطان الثدي. كانت الوحيدة من بين أشقائها ال4 التي تولت مسؤولية رعاية والدها، والذي صار الآن في الثمانينيات من عمره. قالت: إنه يشد أوتار قلبي. يعتريني شعور مريع عندما تداهمه مشكلة ما. يتملكني شعور فظيع عندما يهاتفني ويقول: أشعر بوحدة شديدة، ليس لدي مكان أذهب إليه ولا شيء أفعله اليوم. تقول أختي التي أعدها ندلة لا مروءة لها: اسمعي، تلك مشكلته، كان لديه 1,000,000 فرصة وخيار.
مررت بمشهد هستيري معه منذ عام ونصف، عندما طلبت منه البقاء في دار رعاية لمدة شهر واحد. كان محتجزا بالمستشفى، وظللت بصحبته هناك طوال أيام، أجلس هناك لساعات وساعات. خرج من المستشفى وشعرت بأنني أنهار عصبيا من فرط اعتنائي به. أخرجت بطاقة السرطان، البطاقة الكبرى، وقلت: أبي اسمعني، بين قوسين، أمام الاختصاصيين الاجتماعيين وجميع من بالدار، لقد أصبت بالسرطان، وعلي أن أعتني بنفسي. لا يسعني الاعتناء بك هكذا، أرجوك. كنت أبكي عند هذه النقطة، فقد كنت بكاءة الأسرة. أرجوك ابقى هنا لشهر واحد. قال: لا، لما عساي أفعل ذلك، لا أريد. بدأت الاختصاصية الاجتماعية ومشرف برنامج الرعاية يحدثانه قائلين: سيد، لا أحد يحب البقاء في دار مسنين، هل يمكنك أن تفعل ذلك من أجل ابنتك؟ انظر إلى ابنتك، إنها تبكي وتمر حقا بوقت عصيب، تحتاج إلى قضاء بعض الوقت مع زوجها، تحتاج إلى استراحة. قال: لا، لن أفعل، لما عساي أفعل. عندما أجريت عملية استئصال الثديين، طلبت من شقيقي وشقيقاتي أن يعتنوا بأبي لفترة من الوقت. قلت لهم: لن أتمكن من دعوته على العشاء لبضعة أشهر، أحتاج إلى التعافي. ولم تمر 10 أيام حتى جاء إلى هنا لتناول العشاء، لأنه لم يجد أحدا آخر ليعتني به، ولا أحد لاحظ حتى. قلت لها: الدور الذي تكفلت به اتجاه والدك هو دور أمومي، وهذا يفسر أيضا سبب معاملته إياك كأمر مسلم به. ينظر إلى الأم على أنها من المسلمات. الأم مثل العالم، يفترض بها ببساطة أن تكون حاضرة وأن تقدم الدعم. بالضبط، أخي يفعل الشيء نفسه. إنني أم لأخي أيضا. كلما هاتفني يقول أطفالي: لا بد أن الخال دون يواجه مشكلة، لأنه يتصل مجددا. إنه يعاني الاكتئاب ويخوض علاقات لن تصدق عددها، يبقى هنا ليلا ونهارا عندما تكون لديه مشكلة، ثم تمر أشهر لا يرد فيها على مكالمة واحدة مني، لا يكلف نفسه عناء الرد حتى. زارني مرة واحدة طيلة الفترة التي خضعت فيها لجلسات العلاج الكيميائي، ثم جلست معه بعد نحو عام ونصف من تشخيصي وانتهاء العلاج الكيميائي. كانت تلك تجربتي الأولى مع محاولة قول ما أحتاج إليه بوضوح شديد. قلت: أحتاج منك إلى شيء يا دون. عندما أذهب إلى معهد السرطان لإجراء فحوصات، أحتاج منك أن تسألني عن النتيجة. هذا مهم حقا بالنسبة إلي. أحتاج منك أن تسألني عما حدث عندما ذهبت. أرخى ظهره إلى الوراء وقال: أنا أيضا بحاجة إلى شيء منك. ومضى يتحدث في موضوع طويل عن علاقته بفتاة تريد الانفصال عنه. جلست هناك أفكر في أنه لم يفهم حرفا مما قلت، لذا أنت محق. في مرحلة ما أدركت أنني الأم. شعرت آنا بتخلي أمها عنها ميرارا، التي كانت تفضل شقيقتها الكبرى. تقول: لم يكن لدي أم، لقد هجرتنا أمي،
ولم تحبني بالأساس، لذلك لم أستطع تحمل فقدان أبي كذلك. لأطفال أذكياء بما يكفي لفهم أنهم يحتاجون إلى أحد الأبوين، وقد أحبني والدي بطريقة خاطئة. لاحظت آنا منذ فترة المراهقة أن أباها يرمقها بنظرات جنسية سافرة، وبالأخص إلى ثدييها. قالت: كنت أستشعر منه شيئا، وهو الشيء الذي قضيت أغلب حياتي أحاول إنكاره، حتى خضعت لبعض جلسات العلاج النفسي. لم يفعل شيئا على حد علمي، لكنه أراد ذلك. كان ينظر ثمة شهوانية يمكن لفتاة لا تتعدى 11 أو 12 عاما أنني شديدة الحساسية اتجاه أي شيء يأتي من الرجال، أي شيء. ولكن أن تسمح فتاة شابة لنفسها بالاعتقاد بأن والدها يشعر هكذا، كان ذلك صعبا حقا. أعني يا إلهي الرحيم، قد يختلق المرء مليون عذر وعذر ليقنع نفسه بأن تلك الأفكار غير حقيقية، ولكن أختي لم يحدث قط أن ظهرت بقميص قصير الأكمام وأبي بالجوار. ذات مرة سأل ستيف زوج آنا الثاني: هل لهذه العملية علاقة بالثدي؟ أجابه ستيف: نعم، إنها متابعة للمرة السابقة. لم يقل لي أبي أي شيء، كان يعاملني بعدم اكتراث وبغض شديدين طوال فترة العلاج الكيميائي. كان يدخل من الباب الأمامي ويقول: اذهبي وضعي شعرك المستعار، لا تبدين جميلة. فأرد عليه قائلة: أتدري ماذا؟ أنا حقا متعبة، وقد تدحرجت لتوي من الفراش لفتح هذا الباب، غير أني لم أقلها بهذا الهدوء، كانت تعتريني حالة هستيرية. كنت أقله إلى منزله مؤخرا، وقال: علي أن أتحدث معك في أمر ما. أعلم أنك لست الشخص الذي ينبغي لي إخباره بذلك، ولكن ليس لدي أحد آخر. ثم راح يتحدث في هذا الموضوع، إنه في 82 من عمره، عن حبيبته التي لا تريد ممارسة الجنس معه. الرجل له احتياجاته، ذلك شيء علمني إياه في وقت مبكر. لا يحق للزوجة أبدا، هكذا قال لي صراحة، أن تقول لا لزوجها عندما يريد ممارسة الجنس، لأنها إن فعلت فله الحق أن يحصل عليه من مكان آخر. إتاحة الجنس واجب عليك. كان جالسا هنالك يخبرني بأنه يريد ممارسة الجنس، وأن حبيبته ترفض، وأن لديه احتياجات، وما الذي يفترض به أن يفعل؟ وجلست بجانبه أفكر: يا له من سلوك شائن، لا ينبغي أن تتحدث مع ابنتك في هذا الأمر. معذرة، كان بوسعك أيضا أن تقولي: لا أريد سماع هذا يا أبي. لكن عندها سيشعر بالحرج، سيشعر بالخزي، ويظن أنه ارتكب خطأ ما. من واجبي ألا أدعه يشعر بالخزي. ما الحد الذي يسعني عنده قول لا أريد ذلك؟ إنها كلمات غريبة بالنسبة إلي. مهما كان الموقف أكذب على الناس، لا أرد على الهاتف، أقول سأنتقل للعيش في التبت، لذلك لن أستطيع المشاركة. أفعل أي شيء سوى أن أقول لا أريد ذلك، وعندما لا يتبادر إلى الذهن كذبة أتحمل ما ألاقيه فحسب.
لقد غفل العديد من الباحثين لسنوات عديدة عن العلاقة المباشرة بين تجارب الطفولة والضغط النفسي لدى البالغين، حتى إن المرء ليتساءل إن كانت هذه الغفلة متعمدة. ربما لم يتعرض البالغون الذين شهدوا طفولة مضطربة لخسائر أكبر من غيرهم، لكن تربيتهم أعاقت قدرتهم على التكيف. لا ينشأ الضغط النفسي في الفراغ، إن الحدث الخارجي نفسه له تأثير فسيولوجي متفاوت إلى حد كبير اعتماداً على من يعانيه. وفاة أحد أفراد الأسرة قد تلقى استجابة مختلفة بشكل ملحوظ من شخص متزن عاطفياً ويحظى بعلاقة داعمة، مقارنة بشخص وحيد أو شخص مثل آنا قبل خضوعها للعلاج النفسي، مبتلى بشعور مزمن بالذنب بسبب ما برمج عليه في الطفولة. هناك امرأة من المستبعد أن يعرف سجل طفولتها الحقيقي من الاستبيانات الذاتية التي يخضع لها مرضى سرطان الثدي، وهي السيدة الأولى السابقة للولايات المتحدة بيتي فورد. كتبت السيدة فورد بشجاعة في سيرتها الذاتية أيام حياتي عن إدمانها للكحول وكفاحها من أجل التعافي بعد تدخل أسري قام به زوجها وأطفالها وآخرون، وتحدثت بصراحة مماثلة عن تشخيصها بسرطان الثدي وتعافيها منه، ولكن كما يبدو مما نشر عنها عندما يتعلق الأمر بطفولتها، فإنها كانت لا تزال ترى الحياة بلون وردي. إنها نموذج للشخص الذي يقمع مشاعره من أجل الحفاظ على علاقة مثالية مع أبويه. كانت بيتي فورد محرومة عاطفيا في علاقتها بزوجها الذي كان سياسيا خلوقا، لكن طموحه ومسيرته المهنية استحوذ على حياة زوجته. تقول: ربما كنت أشجع زوجي على الشرب، كان رجلا متحفظا لدرجة كان يصعب عليه أن يخبرني بأنه يحبني. عندما عرض علي الزواج قال: يسرني أن أتزوجك. لسنوات عديدة عانت فورد آلاما أسفل الظهر يمكن عزوها بسهولة إلى الضغط النفسي، والتي شخصت على أنها هشاشة عظام، وعولجت بالمسكنات والمهدئات. كانت أيضا تسرف في شرب الكحول لتهدئة ألمها الجسدي والعاطفي. تصف فورد نفسها بأنها كانت متخمة بالشك الذاتي وعاجزة عن توكيد نفسها. كنت مقتنعة أنه كلما زادت أهمية جيري قلت أهميتي، وكلما سمحت لنفسي بأن أصبح ممسحة للأرجل فقد أدركت أنني ممسحة أرجل بالنسبة إلى الأولاد. غمرتني مشاعر الشفقة على الذات. ألم أكن يوما إنسانة لها كيان في هذا العالم؟ أظن أنني لم أصدق حقا في أعماقي أني شخص مهم. لم تنجح مسيرتي المهنية مع مارثا جراهام، ملكت موهبة الرقص، لكني لم أكن راقصة بارعة، وكانت ثقتي بنفسي مهزوزة على الدوام. لم أستطع تقبل أن الناس أحبوني لنفسي، وكنت أخجل من عدم حصولي على شهادة جامعية. لم أكمل تعليمي، لم أنجح كراقصة باليه، ولم أكن نصف ما كانت عليه أمي. كنت أقارن نفسي بنماذج مستحيلة، مارثا أو والدتي، وأعود بخيبات الأمل. تلك وصفة جيدة لإدمان الخمور. كانت أمي امرأة رائعة، قوية ولطيفة
وذات مبادئ لم تخذلني قط، كانت أيضا إحدى السعادة إلى الكمال، وحاولت أن تغرس فينا نحن الأطفال حب الكمال. لم تأتي أمي إلينا بمشكلاتها قط، كانت تحملها وحدها ببساطة، وكانت مثلي الأعلى. لذلك عندما عجزت عن حمل مشكلاتي وحدي فقدت احترامي لذاتي. مهما حاولت لم أستطع تلبية توقعاتي الخاصة. تبدو السيدة الأولى غافلة عما أباحت به هنا، عن الطريقة التي عاشت بها طفولتها، عن علاقتها بأمها وبأبيها دون شك، والذي لم تقل عنه إلا أقل القليل، وكيف شكلت هذه العلاقة شخصيتها وأسلوبها في التكيف. لا تدرك أن تسليم نفسها لاحتياجات زوجها وتوقعاته وكونها ممسحة أرجل هو نتاج لبرمجة الطفولة. إن القمع العاطفي والحكم القاسي على الذات والسعي إلى الكمال الذي اكتسبته بيتي فورد وهي طفلة بغير ذنب جنته هو أكثر من مجرد وصفة جيدة لإدمان الخمور، إنه أيضا وصفة جيدة لسرطان الثدي.